ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل بقى فطاير رول بالجبنه، حاجه كده. بصوا، شوفوا انتوا تعرفوا ان هي ايه. بصوا، طريه جدا وعجينه سهله وهشه وطعمها خطير. عارفين العجينه نفسها من غير حشوه طعمها خرافي. ممكن بقى انتوا دول دي تبدعوا في الحشو، تحشوا اللي انتوا عايزينه. بس احنا عملناها بأقل حاجة، وممكن اي نوع جبن، مش لازم الجبن اللي انا حطاها. بصوا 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 العجينة، بصوا، تحفة تحفة. بصوا هشة جدا. بصوا، جهنمية جهنمية. يلا بينا بقى نقول المكونات. معانا هنا مؤقتا 3 كوبايات، او دول 4 كوبايات من الدقيق، وعليهم رشة من الملح. مؤقتا هنزود كوباية دافية من المية، نص كوباية من الزيت، كوباية دافية من الحليب، ومعلقتين من السكر، ومعلقة كبيرة أو ممكن تحطوا كيس خميرة. تمام، حطوا كيس خميرة عشان تبقى هشة أكتر. هنبدأ بقى في أول حاجة. هنحط المية الدافية، وهنحط الخميرة والسكر. بس تمام قوي كده، ونقلبهم، ندوب السكر مع الخميره مع الميه. واحنا بندوب كده، لو انتوا اول مره تشوفوا القناه تحطوا صباعكم حالا بلعنا على كلمه اشتراك او سبسكرايب، وفعلوا زر الجرس ودوسوا على كلمه الكل عشان يجيلكوا اشعار بكل فيديو جديد بنزله. الناس المشتركين اوعوا تنسوا اللايكات والشيرات، ويلا حطوا اللايك دلوقتي حالا. واحنا بنحط الحليب كده نروح حاطين اللايك. حطينا كده كوباية من الحليب الدافي. حابين تقللوا عن الدقيق عن الكميات دي، حطوا نصها، اعملوا نص الكمية يعني. بس هي عملت كمية معتبرة كده من الفطاير الرول دول. تمام كده، حطينا بقى كل المكونات السايلة، نقلب كده تقليب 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 لغاية اما يمتزجوا مع بعضيهم. تمام، ماشي. هنبدأ بقى دلوقتي نعجن. هنحط الدقيق واحدة واحدة زي ما احنا متفقين. نحط دقيق ايه، واحدة واحدة، وما نستعجلش، ونقلب، نحط حبة ونقلب. وطبعا كل واحد حسب نوع الدقيق، لان الدقيق بيختلف من نوع لآخر. شركات بتختلف، دقيق اللي هو بالوزن، او دقيق اكياس، يعني بيختلف نوعية الدقيق من مكان للتاني. فعشان كده بنقول نحط الدقيق، بقول لكم كمية الدقيق بالتقريب، وبعد كده بزود واحدة واحدة لغاية ما اوصل لعجينة طرية ما بتلزقش قوي، بتلزق حاجة بسيطة وناعمة كده. بصوا، حطيت شوية دقيق حوالي كده ايه ربع كوباية، واقلب اقلب لغاية ما حبة الدقيق اللي انا حطاهم دول يختفوا خالص. ممكن على فكرة تزودوا للعجينة دي بدل الحليب بس تحطوا نصها حليب ونصها زبادي. ممكن تحطوا معلقة بدل الزبادي دوت، يعني تحطوا حليب عادي وتحطوا مع حوالي معلقتين حليب بودر. يعني بصوا، ممكن تحطوا في العجينة دي زعتر، فلفل اسود. يعني العجينة دي حاجة كده خرافية. حطيت شوية كده كمان من الدقيق، وهعجن لغاية ما اوصل للقوام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. استنوا بس الم بقى كده. بصوا، بلم واحاول ما اخليش ولا فرفوت الدقيق من انا حطيتها تكون. لا، لسه حطيت شويه تاني. بصوا، انا مش بحط كتير، بحط رشه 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 رشه، بس عشان انا فاتحه الكيس فتحه صغيره فتحسوا ان انا بحط كتير. لكن انا بحط حبه حبه لغايه ما اوصل للقوام. عجينه طريه. بصوا، هتشوفوها دلوقتي. بصوا بصوا، شايفين؟ طريه خالص. هنا بقى في اخر مرحله بعد ما حطيت اخر حبه في الدقيق، اهو القوام ده. اول ما اوصل للقوام ده هوقف اضافه دقيق. شايفين؟ بدأت البولة بتاعتي اول حاجة اللي انا بعجن فيها تبقى نضيفة، يبقى تمام قوي كده. طبعا عندنا عجان تمام، ما عندناش يبقى ايدينا احلى من العجان. بصوا بقى، بصوا عجينة ملبن كده. بصوا بصوا، انا بحب اعجن جدا، بحب امسك العجين كده بايدي. بصوا شايفينها عاملة ازاي؟ هديها كده خبطتين 3 كده، واروح ايه بقى، حاساه كده ان هي ايه، عايزه تقلبتين، فروحت عجناها شويتين وخلاص. بصوا،
كان فيها لسه رشه دقيق كده، رشه دقيق كده في الجنب ما دخلتش في العجينه كويس، فروحت عامله كده. حطيتوا اللايك، يلا حطوا اللايك، حطوا اللايك. هنرش بقى كده حبه من الدقيق، رشه من الزيت، ايتها شيء من هذا القبيل. وهنحطها في فرن دافي او في مكان دافي، نغطيها ونحطها في اي مكان دافي لغايه ما يتضاعف حجمها، عقبال ما نحضر الحشوة. الحشوة بسيطة جدا جدا جدا. معايا هنا جبنة موتزاريلا، دي جبنة شيدر بس شرايح، ومعانا رومي مبشورة، ومعانا فلفل ألوان وزعتر سوري أو زعتر محوج. طبعا ممكن تحطوا زعتر عادي، أي بهارات حابين تحطوها، روزماري، أي بهارات منكهة حطوها، أنا بس بديكوا أفكار. طبعا عندنا كل الحاجات دي جاهزة، جبن جاهزة. هقطع بس ايه الفلفل. معانا هنا 2 فلفل، واحد ألوان، واحد أحمر وواحد ايه أصفر. ممكن تحطوا انتوا أخضر، أنا ما كانش عندي اللي هو الفلفل الكوبي ده يعني. هنقطعه كده شرايح، وبعد ما نقطعه شرايح نقطعه لمكعبات صغيرة. ماشي، حاولوا تقطعوه مكعبات صغيرة عشان تبقى مستوية لما تدخل الفرن، ان احنا الفطاير دي مش بتاخد وقت في السوى، والفلفل الالوان بيبقى تخين شويتين كده فبياخد سوى شوية. فقطعوا بقى ايه صغنطة، بصوا مكعبات صغيرة. ايوه كده. حطوا اللايكات واعملوا الشراط، ولو لسه ما اشتركتوش مستنين ايه يا اولاد؟ يلا اشتركوا، حطوا كده صباعكم على كلمة اشتراك لو لسه ما اشتركتوش، لكن لو اشتركوا هتعملوا ايه؟ تحطوا صباعكم على اللايك بس كده. اي والله، اي والله. نقطع بقى كده الفلفل، يلا في السريع، تكي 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 قوي. ايوه كده تمام. يلا الفلفل الاصفر هقطع بقى، بصوا نص الفلفلايه كده، واخد يعني عشان انا العجينه دي هقسمها على 2، فهاخد نص فلفلايه في كل ايه، يعني كل لون هاخد نص في كل نص عجينه كده. خلاص اهو قطعناه. ننضف بقى كده بقى مكاننا، عشان هنعمل ايه؟ هنفرد العجينه. هنا كانت بس المكان بتاعي فيه شويه ميه او فيه بذر كده وقع من الفلفل، فنضفت مكاني عشان ما يلزقش في العجينه. هنبدأ بقى دلوقتي. كانت العجينة خلاص اختمرت، انا طبعا ما بقطعتش الكلام ده، ما عملتش الكلام ده لما العجينة لقيتها قربت تخمر. بصوا كده تضاعف حجمها ازاي. هقسمها نصين. حطوا اللايك لو سمحتوا، حطوا اللايكات، وما تطلعوش من، اوعوا تطلعوا من الفيديو ازعل منكم. اتفرجوا بقى للاخر وشوفوا الجماليات والحلويات. تمام كده. اخدنا كده ايه، نص العجينة. بططها كده، نجيب بقى ايه النشابة بتاعتي اللي هي مش نشابة، يعني حسب امكانيات المكان اللي احنا كده، يعني مش كل مرة بقى نقول نفس القصة. بصوا افرد الاول. هي على فكرة ممكن العجينة طرية جدا وتتفرد بالايد، يعني مفيش اي مشكلة، بس انا يعني ايه اسهل على نفسي واشتغل بالنشابة عشان افرد في السريع. شايفين ازاي؟ تمام تمام تمام. نفردها بقى بسمك مش تخين عشان هنلفها رول، فايه ما نخليهاش تخينه، نخليها يعني رفيعه، بس مش رفيعه اللي هي تبقى رقيقه خالص زي الفطير، لا، يعني فيها سمك بسيط خالص. نفضل نفرد بقى في العجينه كده لغايه ما نخليها على هيئه بالتقريب كده شكل مستطيل. ماشي. بصوا بظبط كده بايدي وارجع اعمل بالنشابه. ليه؟ اما بحط ايدي كده بعرف الحتت اللي هي عايزه تتفرد شويه، فيها سمك، فيها حاجه يعني مش متظبطه، اظبطها بايدي. اوكي، قولوا اوكي. ايوه كده. فردي بقى بالتشيمو كده وظبطي التظبيطات بقى. ايوه كده. بصوا بقى اظبطها كده بقى من الجناب عشان تبقى ايه، يعني الشكل يبقى لطيف. ايوه كده تمام. ايوه بس كده. فهي بقى تظبيطات بقى، ما انت هتلفيها.
هجيب بقى، بصوا الجبنه الرومي المبشوره، يعني انا حاطه اكتر، يعني حاسه ان هي باينه في التصوير ان هي حبه قليلين، مش باينه، لكن انا عشان اللون تهيألي يعني قريبه من لون العجين، فانا كنت حاطه نص الكميه ديت في النص الاولاني، ونصها في النص اللي انا سبته ده. بس انا يعني حسيت ان زاد حبه كتير قوي في التاني، مش عارفه ليه يا ولاد. ماشي، نرش بقى كده ونظبط في كل المناطق. ايوه، نجيب بقى بصوا بقى، مش لازم كل الجبن دي، اي نوع جبنه عندكم، ممكن تحطوا جبنه فيتا، جبنه كريمي، نوع واحد بس من الجبنه، جبنه شيدر، جبنه موتزاريلا، جبنه رومي، اي نوع جبن هتنفع معاكم وتبقى تمام التمام. حطوا اللايك وانتوا بتحطوا الجبنه كده الموتزاريلا، تحطوا لايك معاها. ماشي، قولوا ماشي. ايوه عارفين، والله طعم العجينة، طبعا انا بكلمكم بعد طبعا ما ظبطت حالي ودقت طعم العجينة نفسه من غير حشوة تحفة، تحفة، هشة كده وطرية وطعمها كده واو على الاخر، بس بصراحة عايزة تتاكل سخنة بصراحة يعني. هنقطع بقى كده حتة الجبنة الشيدر دي، شيدر حمرا، نقطع بقى قطع كده، نقسم كمية الجبنة اللي عندنا على برضو الفطرتين، يعني نقول فطرتين. ايوه كده، تمام التمام التمام. حطوا اللايكات واعملوا الشيرات. شايفين بقى الجماليات، هي منظرها كده لسه، استنوا ما نحط بقى الفلفل الالوان، شكلها كده يفتح النفس، خرافية خرافية. ايوه كده. طبعا ممكن تحطوا لحوم مصنعة، تحطوا ممكن اي حشوة تيجي في بالكم حطوا. ماشي يا ولاد، ايوه كده تمام. هنحط بقى الفلفل الالوان. بصوا انا حطيت على الفلفل الالوان ده بقى رشة ملح بسيطة، لان هو بيبقى دلع كده شوية، او يعني محتاج بيبقى مسكر، فيعني نديله رشة كده بسيطة من الملح، بسيطة. ممكن تحطوا رشة ملح وفلفل اسود يعني براحتكم خالص. نحط بقى كده شوية من الفلفل الاحمر وشوية من الفلفل الاصفر. بصوا بقى شكلها تحفة. عارفة لو كان في بقى يا ولاد، عارفين لو كان في اخضر يا سلام. نحط بقى رشة كده من الزعتر المحوج او الزعتر السوري. الزعتر السوري ده بيدي طعم خرافي. نبدأ بقى نرولها، نلفها رول. بصوا، واحدة واحدة كده. ايوه كده، ممكن ايوه تزقوها كده، بس عشان كنت واقفة العكس عشان الكاميرا. ايوه نظبط بقى كده عشان لما نقفلها تبقى مقفولة وتمام التمام التمام. هنا كان في حتة فاضية كده، رحت حاطة لها حتة جبنة موتزاريلا. هنسيبها فاضية يعني يا ولاد، ما يصحش. ايوه كده. بصوا، هاجي بقى للطرف اللي من تحت ده واقفله. هو بصوا كان يعني كان لزق، لان العجينه طريه جدا زي ما انا قلت لكم. بصوا لزق، بس اتاكد ان انا قفلته عشان ما يطلعش الحشوه بره، ولا تمام قوي كده. يلا بينا، هوبا. بس نظبط بقى كده الجناب ايوه كده. نجيب بقى السكينة القطاعة بتاعت البيتزا، أي شيء من هذا الكلام، ونعمل كده بإيدينا. كل واحد طبعا حسب الحجم اللي يعوزه، أو كل واحد حسب إيده بقى. بصوا أنا إيدي هما عملت الحجم الصغنطوط ده، بس حطوا 3 صوابع وقطع. لو حد بقى إيده كبيرة شوية مقلبظة كده، يبقى صباعين، عشان ما تبقاش كبيرة أوي، لأن هي لما بتدخل الفرن بتنفش. فهمتوني؟ بصوا ازاي انا بقى كده بقيت بالتقريب اقطع. خلاص عرفت الحجم واظبط واقطع. خلاص
هنجيب بقى الصينيه دول، على الحبه اللي انا قطعتهم دول على يعني بالتقريب كده على قد حجم الصينيه، شايفين؟ اقلبها كده وادوس عليها بايدي، ابططها كده بس بايدي. ايوه، بس ولا احلى من كده يا ولاد. بصوا باخدها كده واروح حطاها كده واروح زنقها ده، ايوه كده، زقها بايدي كده، بططت اهي وتمام. هعمل بقى الباقي بنفس ذات الطريقه. انا كنت بس بظبط دي شويه كده عشان كانت عاليه من حته واطيه من حته. هنا خلاص خلصت معايا. هنا طبعا بضايه وشويه من القهوه سريعه الذوبان. انا نسيت ان انا حطيت البضايه وعادتها نسيت ان انا ادوب شويه القهوه سريعه الذوبان دي في رشه ميه، ندوبها في رشه ميه، احط عليها البضايه. ماشي. هندهنها هندهن الوش بهذا الكلام. ممكن طبعا بقى حاجات الكتير اللي احنا بنجيبها، شوية حليب، شوية حليب وبيضة، صفار بيض بس وعليه قهوة سريعة الذوبان. انا بحط بيضة كاملة. طبعا كل مرة بنقول نفس الكلام عشان في ناس بتبقى لسه اول مرة تشوف. ماشي. ممكن تستغنوا، انا ممكن اعمل كده وخلاص. انا بقى هعمل خطوة تانية هتشوفوها دلوقتي. يعني احنا ممكن ندهنها بخليط الدهن ده اللي هو بيض وقهوة سريعة الذوبان. بصوا هي ما دابتش معايا كويس عشان انا لازم ادوب القهوة سريعة الذوبان دي في شوية نقطة كده بس من المية عشان ما تعملش زي ما انتوا شايفين كده فرافيت. بس هي لما كملت باقي انا الكمية بتاعت العجين كانت خلاص دابت، يعني ما عملتش كده اللي انتوا شايفينه ده. لو سمعتم الصوت اللطيف ده بعتذر طبعا، كان غصب عني. وبرضو بصوا برضو الموضوع مستمر. المهم يعني خلينا هندخل الفطاير دي على فرن سخن على درجة حرارة 200 لغاية ما تاخد اللي انتوا شايفينه. انا بقى دي الخطوة اللي انا بقول لكم دي اختيارية، ممكن ما تضيفوش حبة جبنة الموتزاريلا دول وتكتفوا بخليط الدهن ده. انا كانت الجبنة الموتزاريلا عندي خلصت في اخر صينية، فانا ما حطيتش وطلعت لونها خرافي، يعني عادي خالص ما فيش اي مشكلة. شايفين بقى؟ خلاص بقى كده تمام التمام التمام. ولما تدخل بقى الفرن هتشوفوا بقى الشكل الخرافي اللي انتوا شفتوه ده. شايفين؟ ايوه كده، ظبط بس كده تمام، حلو قوي كده. هناخدها بقى ونروح على الفرن وتطلع شايفين؟ ولا سحر ولا شعوذه، طلعت قوام ازاي. يعني بصوا بقى الجمال واللون التحفه الخرافي واللمعه بتاعت البيض والقهوه سريعه الذوبان. هغطيها بقى كده زي ما انتوا شايفين واسيبها شويه وبعدين اطلعها بالشكل الامور ده. احنا كده خلصنا وصفتنا البسيطه. جربوها، قولوا لي رايكم في الكومنتات، واوعوا تنسوا اللايكات والشيرات، واقول لكم سلام.